بكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جبت لكم واحد المفاجاة كما تتشوفوا، لقيتها عند الوالدة وقلت علاش لا نشاركها معكم. زربيه بلديه قديمة كما كتقول لي من 1957، يعني العمر ديالها 67 سنة. هداها لها الاب ديالها في الزواج ديالها، وقلت نشاركها معكم. زربيه مصنوعة من الصوف طبيعي والوان طبيعية ومصنوعة باليد، يعني داكشي القديم كما كتشوفوا خشهالت، ماشي مشكل، ان مهم القيمة ديالها كتبقى. وكنتمنى اللي عنده زربيه بحال هذه يقولها ليا، يحطها ليا في التعاليق. كما تشوفوا غزاله غزاله غزاله، انا عجبتني، واخا شهله، واخا زعما اللون ديالها كشف، ولكن انا عجبتني لانها مصنوعة باليد اولا، ثانيا مواد طبيعية لا من الصوف ولا من الصباغه، والعمر ديالها راه هو غيدوي عليها 67 سنة او اكثر.